قلبي مجروح في داخلي. ده تعبير جه في المزمور. في ناس بيبقى جرحها صعب، وفعلا القلب لما بيتجرح وجعه بيبقى أصعب من وجع الجسد. لما الواحد يبقى مجروح نفسيا ساعات الناس ما تقدرش أو ما تستوعبش العذاب اللي هو فيه، أو النقح الجواني، أو يعني إيه مش قادر ينام من كتر ما أفكاره هداه. المشاعر دي بتبقى صعبة أوي، وساعات الواحد يتكسف يتكلم، لأنه لما يجي يتكلم حاسس الناس يا إما مش هتفهمه يا مش هتقدر. والغريب إنه الشعور ده ملوش سبب واحد، إنما لازم يعدي علينا كلنا، وبتوع ربنا بالذات بيعدي عليهم كتير، لأنه لازم يدوقوا جثيماني بتاعت المسيح، لازم يدوقوا صليب المسيح، فيقولوا قلبي مجروح في داخلي. لقيها في مزمور 109 يقول: أما أنت يا رب السيد فاصنع معي من أجل اسمك، لأن رحمتك طيبة، نجيني فإني فقير ومسكين أنا، وقلبي مجروح في داخلي. يعني قلبي وجعني. تعالوا نعيش مع المعنى ده شوية، لأنه الجروح كتير، والإنجيل اتكلم كتير قوي عن الحزن وعن الوجع وعن التجربة وعن الألم. والإنجيل ما قالناش دايما هتلاقوا إجابة ليه بيحصل كده، لكن قال لنا ده ضروري. ففي قاعدة كتابية كده، إنك مش هتلاقي إجابة واضحة لسؤال ليه يحصل لي أنا كده، وليه بتوجع بزيادة مع إنه بيحبني، وليه في لحظة بقى متأكد إن ربنا معايا جدا، ولحظة تانية أحسه زي اللي قالب عليا وكرهني. ليه؟ طيب مش هتلاقي إجابة ليه، بس هتلاقي قاعدة في الكتاب تقول ضروري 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 تعدي على ده. تعالوا نفهم. أقول شوية آيات توصلنا شوية للمعنى وبعدين أحكي في التفاصيل. فجامعة 7 يقول: الحزن خير من الضحك. كل الناس تحب تضحك، وكل الناس ما تحبش تحزن، إنما في السماء عندهم قاعدة تانية: الحزن أخير من الضحك، لأنه بكآبة الوجه، ما طبيعي القلب المجروح قوي خلي الوش دبلان. وفي ناس كتيرة بتكابر وتحاول تبتسم وتضحك رغم الوجع، بس بتيجي لحظة أحيانا ما تقدرش تنكر وجع قلبك، بيبان على وشك مهما كنت ممثل بارع. أحيانا من شدة الوجع ما الناس كلها بتاخد بالها. فبيقول بكآبة الوجه يصلح القلب. يبقى في سر اسمه إصلاح القلب. افتكروا القاعدة دي. إصلاح القلب إزاي؟ شغلة الدكتور الكبير، مش هعرف أنا التفاصيل دي، بس هو لازم يحصل وجع قلب عشان القلب يتصلح. قلب الحكماء في بيت النوح. الحكيم ما يتضايقش من النوح لما يجي له زمن بيتعصر فيه، ولما يكون بيته بيت نوح يعني في أيام صعبة قوي، ده قلب حكيم. أما قلب الجاهل أو الجهال في بيت الفرح. في الجامعة برضو، في الجامعة كتير ما قال كده: رجعت ورأيت كل المظالم التي تجرى تحت الشمس، هو ذا دموع المظلومين ولا معزي لهم. يا سليمان عيب تقول كده، يعني المظلومين حتى ربنا ما بيعزهمش. ما ده الحقيقة. طيب هي كده، بيجي لها وقت بتبقى كده في ظلم شديد وتحس ان مفيش تعزية. ومن يد ظالميهم قهر. طب ده ربنا ما يحبش الحاجات دي. اما هم فلا معزي لهم. هو برضو ظلم مع تعزية اهو، يعني تحتمل لكن بدون حتى تعزية. فغبطت انا الاموات. ودي بقى قاعدة اظنكم كلكم عديتوا عليها. لما القلب يتوجع قوي بتقول ايه؟ يا بختهم اللي مشوا، مش كده؟ بتبص لهم بصة الغيرة. غبطت انا الاموات. ده يؤكد انك حزنك مش قليل، لانه طبيعي الانسان بيحب الحياة. فلما يغبط الاموات ده معناه انه مجروح بجد، وانه وجع قلبه جديد.
الأكتر يقول غبطت الأموات الذين قد ماتوا منذ زمان أكثر من الأحياء اللي هم عايشين دلوقتي، وخير من كليهما الذي لم يولد بعد، الذي لم يرى العمل الرديء الذي عمل تحت الشمس. يعني يا بختهم اللي ماتوا، ويا بختهم بالأكتر اللي ما اتولدوش. طبعا دي معناه ان القلب ايه؟ جايب اخره. حكمة اخرى قالها حكيم في الامثال، يقول كما في الماء الوجه للوجه كذلك قلب الانسان للانسان. يعني ايه؟ عارف لما تشوف وشك في المية كده محدش يعرف يشوفه معاك، لانه اللي جاي من الجنب مش هيشوفه زيك. قلبك محدش يحس بيه غيرك. قلب الانسان للانسان يعني هيفضل سرك مهما كان، مهما عبرت، اللي جواك ما بيطلعش كله وما بيتحسش كله. قلب الإنسان للإنسان. حكمة أخرى برضو في أمثال 18، روح الإنسان تحتمل مرضه أما الروح المكسورة فمن يحملها. يعني لما يكون مريض روحه قوية عنده رجاء تحتمل مرضه، لكن واحد روحه مكسورة مين يقدر يشيله؟ محدش بيعرف يشيله، لا بيشيل روحه ولا حد يقدر يشيله. الروح المنكسرة دي أو القلب المجروح من أصعب الحالات. عاوز أكلمكم عن بعض الجروح اللي بتقابل القلوب، وفي الآخر نتفق على روشتة واحدة أهو، نحاول إن احنا نقلل الوجع، لكن واضح إنه إيه زي ما اتفقنا ضروري منه، ضروري، لأنه قال طوبى للحزان الآن، فواضح إنه لازم يحصل كده. أول جرح أتكلم فيه جرح الإحباط المستمر. ساعات الواحد يقابل ناس فعلا بتعبير ناس تانية يقول لك إيه يعني حظه مش عارف إيه، أو منحسة معاه أو ملطشة معاه، مش عارف كلام بقى زي كده، اللي هي يعني من كل ناحية مش ماشي، وبعدين إحباطات مستمرة. فكركم مثلا بشخصية في الكتاب سارة بنت رعوئيل. سارة دي كانت بنت متدينة وكويسة في قصة طوبيا، كل ما يجي لها عريس يموت. لما بقت سمعتها وحشة قوي وحالتها النفسية وحشة قوي، أنا مش عاوزة عرسان، مش عاوزة جواز، بس ليه السيرة الصعبة دي؟ ليه الإحباط ده؟ ليه ما كنش زي كل البنات؟ ليه ما اتجوزش جواز عادية؟ كان إحباط شديد. الست اللي بتبقى منتظرة أطفال شهر ورا شهر بيبقى إحباطها صعب، زي أمنا سارة اللي عاشت عاقر سنين ومعاها وعد إنها تبقى أم، بس السنين شهريا بيجي لها إحباط مو بيوجع قلبها، لأنه الجواري عندهم عيال، وابونا إبراهيم نفسه في عيل وربنا وعدهم بعيل، طب ما بيجيش ليه؟ الإحباط ده جرحه صعب. ومعاها راجل قوي مش عاوز يحمل عليها، عنده إيمان غريب ولسه مستني، هي فقدت الأمل. عشان بمناسبة عيد القديسين بولس وبطرس الأسبوع ده، بولس الرسول جبار طبعا، لكن أنا مش عارف احتمل إزاي يقعد في سجن، وكل لما الأمل يقرب وخلاص مفروض يطلع من السجن تتعقد ويتسجن تاني ويقعد عليها شهور وسنين، وخلاص هتفك والحكاية واضحة قوي إنها تنجح وتطير البراءة ويتسجن تاني. إحباط صعب جدا. وبعدين ده راجل مش غلطان، يعني لما يكون واحد غلطان بيقول أنا استاهل، بس ده مش غلطان خالص، ده بيعمل شغل ربنا، كلها توهم بطالة. فليه ليه السجن مش بيخلص؟ وطبعا كلكم عارفين انه قعد مسجون كذا سنة، وفي الفترة دي كتب رسائل عظيمة، وربنا بحكمته استخدم السجن ده للكرازة. الإحباطات دي ملهاش شكل واحد، يعني أي حد منتظر استجابة ربنا ويتعلق شهر واثنين وعشرة وسنة واثنين، القصة دي بتوجع. ساعات احنا بعض الكبار فينا ما يقدرش يعني ايه شاب بتعلق ببنت سنة وسنتين وثلاثة وبعدين الموضوع ما مشيش. والبنات أصعب، بيبقى جرحهم صعب، جرح النفسي صعب، هي عاشت حلم جميل مع حبيبها يعني بعدين اتبخر، متبقاش سهلة. ساعات الكبار يقول لك خلاص شوفي غيره، لا هي مش بالبساطة دي طبعا.
وفك الخطوبات ده بيوجع، والمشاكل الزوجية بتوجع، وانك تستنى استجابة ربنا في موقف، وموقف بريء يعني يترفع الظلم وبعدين ما يحصلش استجابة. اذا دي جروح مش سهل. لما تنتظر العدل، يعني تبقى واضح انك حقاني قوي ومستني العدل، وانت عارف ان ربنا عادل ومش بعيد عليه ومش صعب عليه، وبعد ما بيجيش العدل ده، ما بيجيش من ظلم لظلم، وصوت الظالم اعلى، والدنيا كلها ماشية مع الظالم، حاجة تفرس بصراحة، حاجة توجع القلب. وبعدين تبقى مستني أزمة تخلص ويدولك بوادر خلاص هتخلص، ويدولك أمل ويعشموك وتعلى تعلى تعلى، وفجأة تتهبد على الأرض هبدة كده. طب ليه كل ده؟ ما هو ده إيه؟ ده اللي بيقوله قلبي مجروح في داخلي. نوع تاني من الجروح